السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو قلنا بلوغ PHP او ماي اس كيو ال. فدابا غادي ندخلو في الصح. فغادي نشوفو قلنا بان فاولا الارتيكلز باش يدخل عندهم اليوتيليزاتور فخصو يكون ادمين. فداكشي علاش زدنا حنا داك السيسيون ادمين. فخصنا نتيستي بعدا بان السيت سيسيون ادمين، بان السيسيون ادمين كاينه. فعاد عند اليوتيليزاتور الحق انه يدخل. فغنتيستي فيها الا ما كانتش فغادي ندير الهيدر وغادي نصيفطو لاباج لوكيشن لاباج لوجين بوان بي اش بي. فهادي ولا كاع الا بغيتي نتا انه يعني ما يمشيش لاباج لوجين ديال ادمين تقدر تصيفطو لاباج اندكس يرجع يعني لو سيت وما يعني ما يدخلش لاباج ادمين. فدابا الا جينا درنا اكتيفيزي فانا ديجا راني كونيكتي فحيت كنت كونيكتيت بالادمين فغادي يخليني انني يعني ندخل لاباج. فمن بعد ملي غنشوفو ملي كونيكتا وغادي نعاود ندخل فغادي نلقى بانه ما غاديش يردني، غادي يردني لاباج اللي هي لوجين. فإلا جينا دابا غنزيدو اول حاجه لا روكيت باش غادي نريكيبيريو select all from articles. غنسيليكسيوني كاع لي زارتيكل اللي عندنا from articles. ملي غنسيليكسيونيو هاد لي زارتيكل فغادي نخدمو كيف العاده بالاخر غنكزيكوتيو الاخر لا روكيت. من بعد ما نكزيكوتيو لا روكيت غادي نخدمو بالبوكل. فغنجي نقول ريزالت ايكالا ماي اس كيو ال اي سكيل اي كويري، وفي الكويري نعمل سيدي والكويري غادي تاخد لنا الكونيكسيون، غادي تاخد لنا الكويري اللي غادي تنفذ. من بعد نعمل سيدي ملي غادي نكزيكوتيو الكويري قلنا غادي نخدمو بالبوكل. فغادي نجي فغادي نهز هادشي حيت غادي نحتاجو. غادي نجي للسطر اللي غادي تعاود فهو الدائر اللي كاين في البادي فهو اللي غادي تعاود. فيا ربي صبر صبر. فغادي قلنا غادي من بعد ما نكزيكوتيو الكويري غنريكوبيريو يعني الاخر غادي نريكوبيريو لي دوني وغادي نافيشيوهم في الطابل. فغادي نجي نعمل سيدي هنا غادي نحيد انا هادي، غادي نخلي داك الريزلت حيت غادي نحتاجها. من بعد نعمل سيدي غادي نجي لهنا وغادي نقول وايل ماشي هنايا، نجي هنا نقول وايل مثلا ارتيكل ايكالا ريزالت. هادشي راه سبق يعني درناه ماشي شي حاجه اللي جديده. فاتش السوق. من بعد ما نفتشيو لي ريزولطا فخصنا ضروري من نجي لهنا من بعد ونسد الاند اف. الاند اف خصني ضروري نسد ماشي الاند اف وانما الاند وايل. فغنجي لهنا وندير اند وايل نعمل سيدي. ومن بعد غادي نزيدو الدائر، غنزيدو الدائر فقوتي بلاجين اللي عندي فعندي بزاف ديال كيخرجوا لي بزاف د المقترحات. فعندنا نعمل سيدي التابع الاولى اللي غيكون فيها نعمل سيدي غنافيشيو فيها التيتر ديال الارتيكل. فغنجي لهنايا فغنحاول انني هادي نطلعها. فنحاولو نطلعو هادي. يا ربي طلع هادشي فقلنا غادي نافيشيو هنايا التايتل. غنقول ايكو ارتيكل تايتل هنايا ونسد
فإيكو ماشي تايتل وإنما بعدا في الأولى كاين إي دي، وعاد الثانية فيها تايتل، والثالثة نعم سيدي فيها ديسك، معرفتش سميتو الديسك ولا البادي، فهو البادي كنظن البادي ماشي ديسك. وهنايا بلاصة حيت حنا عندنا البادي يقدر يكون فيه، فكنخدم بواحد الميثود سميتها سابستر اللي هي ميثود ديال PHP، وكنعطيها يعني شحال تافيشي لي. فحنا غادي تبدا لنا من زيرو توقف لنا حدا المية، يعني غتافيشي لنا غير 100 كاركتير، ومن بعد كنكون كاطينيها مع هاد دو بوان هادو، يعني باش اليوتيزاتور زعما راه مازال الكمالة ديال الديسكريبسيون، باش منافيشيوش يعني الديسكريبسيون كاملة. هنايا غادي يكون عندي الاوتور اللي هو في لاباز دوني سميتو اوتر، وهنايا غادي يكون عندي ليماج، فليماج غادي نخليها حتى من بعد. هنايا معرفتش مافيش هاد ليماج، غادي نديرو غير واحد ليماج، نديرو غير طاق ايماج، وغادي نخليو السورس ديالها يبقى فيد حتى نشوفو كيفاش غنديرو لها، حيت دابا مازال مزدناش لي زيماج، مازال مزدناش يا بالسلامة فمازال مزدناش يعني لي زارتيكل بلي زيماج ديالهم، فحتى نزيدوهم عاد غنريكوبيريو لي زيماج، فغنخليو هذا دابا فيد. وبالنسبة للتي دي رقم اللي مور ليماج، فعندي فوقاش تاجوطا فغنقولو كرييتد وصافي، ومن بعد غيكونو عندي لي ليان ديال يكون عندي اللين ديال الموديفيكاسيون، فغنزيدو حتى هو باش نموديفي صافي. معرفتش كاع فين مشى هاد العجب، يا الهي. فنشوف انا هنا اوديو، فيعطينا هاد اوديو كاع، نربطوها هنايا هنايا في الارشيف، نخليوها فيد، ونعطيوها واحد الكلاس اللي هي بدأن تيري اسم بدأن تيري وورنين. وهنايا لتحت غادي يكون عندي الايكون ديال الايكون الستة ديال هادي، فغنزيد هاد الستة هادي، وهادي غادي ندفعها هنايا نزيد، وهنايا غادي نزيدو ستة ديال وداخلها غادي تكون عندنا واحد الايكون ديال الموديفيكاسيون، فكنعينو غير هاد العجب هذا يعطينا هكدا. كيعصبني انا هاد الفيس كود، فكنخدم بداك السابلين تكست عاوتاني هداك حتى هو في شكل ما عنديش معاه، فما عرفت فين نشد حتى هو ما عنديش معاه داك السابلين تكست فانا غنزيدو واحد الاي ونعطيوها فا وتيري لا فا تيري إديت هكدا. وهنايا صافي تبقى موديفي. وبالنسبة معرفت منين جا هاد هذا اللي خرج هنا، وعندي نعم سيتي صافي تلفنا داك التاد اللي كانت تما. لا حول ولا قوة إلا بالله. فالتاد هكدا غادي نجي نعم سيدي، وغادي نزيد عاوتاني هنايا تراش يعني لا سوبريسيون، وهنايا دينجر. فهذا مكان، فغادي نجي لهنايا قد هاد العلم وغادي نعملو نردوه لبلاصتو هنايا. فدابا غادي نونجستري وغادي نشوفو شنو غادي يعطينا. فغنأكتواليزي، فخصو دابا يافيشي لي زارتيكل كاملين باش من بعد نشوفو كيفاش نديرو بعدا لاجو. فهما لي زارتيكل، فعندي هنايا موديفي وعندي هنايا سوبريمي. فهاد موديفي جاتني في فوار، ولكن انا بغيت كلشي يكون في اكسيون. فهادشي علاش غادي نحيد هادي
من هنا بالنسبة ل لا بالنسبة لفوار التي هادي غنكحزو واحد شوية، هادي حتى هي واحد شويش ليه، ونعم اسيدي غادي نكوبي هادي من هنايا وغادي نزيدوها هنايا نديرو هكدا، غنجي هنا نزيد واحد مارجين الريس ونعطي غير واحد براك باش يكون واحد ليسباس بيناتهم، وهنايا غنعطي اي، هنايا انفو، هادشي اللي غيكون في الفوار. إلا عاودنا رجعنا دابا درنا اكتواليزي، فخص هنا يعطيني العين، يعني غادي نشوف لارتيكل في الفوار، وهنا يعطيني موديفي سوبريمي بوحدهم، فدابا كيتعطل، فغادي نحاول انني ابتداء من الجزء القديم نخدم في النافيغاسيون بريفي، حيت هاد لي زيكستونسيون كيتقلو فاش تتقال كاع ضربة، ولا نوقف كاع حتى الجزء القديم وغادي. المهم راه هو هذا الريزولتا، دابا تشوفها غادي تلقى بينا ريزولتا في هداك الشيء اللي بغينا، فغنتوقف هنا وغنتلاقاو في الجزء القديم فين غادي نشوفو بعدا لاجو، نشوفو كيفاش نزيدو، عاد نهضرو ديك الساعات على الموديفيكاسيون و لا سوبريسيون اولا ندوزو للموديفيكاسيون من بعد نشوفو بعدا الموديفيكاسيون، نكملو بعدا غير لي ليان ونشوفو ديك الساعة شنو غادي تحيد. فنشوف في الجزء القديم، فهما دابا كاين فوار هنا وكاين هنا موديفي وكاين سوبريمي، فغادي نشوفو في الجزء القديم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.